السلام عليكم ورحمة الله وبركاته جميعا. لقاءنا اليوم إن شاء الله راح يكون حول كيفية تثبيت التطبيقات من خارج الأب ستور على نظام الماك. طبعا نحن بنقدر نثبت أي تطبيقات من الأب ستور الخاص بالماك أو من المواقع المتعددة، يعني برامج من خارج الأب ستور، ولكن اللي بنقدر ننزله من خارج الأب ستور طبعا البرامج اللي بتعتبر موثوقة من شركة أبل. فبعض التطبيقات اللي بنحاول مثلا نثبتها أثناء التثبيت بيقول لنا لا يمكن تثبيتها لأنه لم يتم التحقق من المطور أو الأمر هذا، فلازم نضطر نروح للإعدادات ومنها إلى الأمن والخصوصية، ومن هناك نعطي السماح بالتثبيت والأمور هذه. طبعا في من لغاية نظام الكابيتان كان موجود عندنا احنا 3 خيارات في للتثبيت البرامج. كانت المتجر أو المواقع، من المتجر والمواقع المأمونة أو المضمونة، بالإضافة إلى خيار ثالث كان من أي مكان. ولكن هذا الخيار الثالث تم إلغاؤه من الأنظمة من بعد الكابيتان. وفي اليوم احنا راح إن شاء الله نصار كيف احنا نرجع الخيار الثالث هذا مرة تانية. طبعا هو الخيار لم يتم حذفه من النظام، ولكن تم إغلاقه في النظام. فاحنا اليوم إن شاء الله راح نرجع نعيد تفعيل الخيار الثالث هذا ويظهر معنا في الإعدادات. وبهيك كمان راح يكون عندنا مشكلة في تثبيت أي تطبيق من خارج المتجر. وطبعا راح أترك الأسطر البرمجية لهذا الأمر في وصف الفيديو بإذن الله. طبعا هم سطرين برمجيين، وفي سطر البرمجي من إظهار الخيار هذا، وسطر برمجي ثاني لإخفائه للي بده يرجع يخفي. طبعا أنا عم بشتغل حاليا على نظام الكاتالينا، أفرجيكم عليه. Menu bar, Apple menu, about this Mac, closing menu, application, toolbar, Mac OS Catalina. زي ما انتم شايفين كاتالينا. طيب نخرج منها. Finder, desktop. طبعا زي ما حكيت أنا راح بترك الأسطر البرمجي إن شاء الله في وصف الفيديو. طيب هسه Spotlight, spot N O T. Finder, notes, verticals, my notes, in my notes, sudo spctl in edit text body. Quick طبعا عندنا nav. هنا Beginning of text body. Body. New line. Beginning of text. S. Beginning of text. S. طبعا نقوم بعملية نسخ الرابط هذا السطر هذا. sudo spctl master disable. بعد ما نعمل له copy وبنروح finder desktop إلى التيرمينال. طبعا التيرمينال في اللغة العربية هو ترجمته في اللغة العربية بيكون الوحدة الطرفية. طبعا هذا بنقدر نوصل له من قائمة التطبيقات في مجلد اسمه الأدوات، ضمنه بنلاقيه هناك. طبعا اسمه التيرمينال، في الإنجليزي بيكون في مجلد اليوتيليتي، أو ممكن نوصل له بشكل مباشر عن طريق السبوت لايت. نكتب spot T note R terminal lab find terminal نضغط على انتر مباشرة. login 80 times مباشرة نضغط على last login Friday May 15th sudo spctl master disable ونضغط على new انتر. password. بيطلب مننا كلمة المرور. New sorry try again password. مرة ثانية صح. New mbp vinodnon خلاص finder هذا desktop empty notes entering nodes standard finder. هسه بنروح إلى الإعدادات. menu bar Apple about this system preferences closing menu تفضيلات النظام، وبنسحب odd non Apple app family preference pane desktop mission control. نسحب لغاية ما نوصل إلى الأمن والخصوصية. Language notification internet users and accessibility screen extension security and privacy. security and privacy بندخل عليها. empty scroll area
General, quick nav أول on. حاجة عندنا To الجنرال، General, هي هذا بنكون selected عليها tab. نمشي. Require past 1 minute. After show set lock ونسحب. message. Use your Apple allow apps downloaded from. ألو أبس داونلود فروم، يعني نسمح السماح بتثبيت التطبيقات من App Store, من الأب dimmed, ستور. radio عندنا button, واحد، 1 of 3. صار عندنا ثلاثة، كان عندنا اثنين. App Store and identified developers, الخيار dimmed, الثاني، radio anywhere, وهي selected, خيار radio الثالث button, 3 anywhere. of 3. احنا هسه رجعنا خيار الاني وير. طبعا الخيار هذا ما كان موجود، ولكن هو قمنا بتفعيله وهسه موجود Click on عندنا هنا. anywhere, selected, radio button, 3 of 3. هذا باختصار كيفية إعادتها. وهسه هنا في الاختيار هسه عندنا احنا تنزيل من اني ماك، من from anywhere، يعني من أي مكان. ما راح يكون عندنا أي مشكلة بتنزيل أي تطبيق أو برنامج من خارج الأب ستور، حتى لو كان البرنامج غير متحقق منه من شركة أبل. طيب نروح مرة ثانية. Desktop, empty. بفرجيكم كيف Desktop, empty, group. Notes, بنروح إلى beginning of text. الخيار الثاني. Quick nav, sudo spctl, master disable. New line, sudo spctl, master enable. نعمل نسخ لهذا السطر البرمجي. sudo s master enable. Selected. هسه بنعمل هنا Copy. كوبي، وبنرجع بنروح Finder, desktop, spotlight, T, R, terminal app, find terminal, admin Leone, login PF, sudo spctl, نضغط على new انتر، password. وهيطلب لنا كلمة المرور. New MVP Vinodnon, هسه tilde admin خلاص Leone, نفتح finder, الترمينال. desktop, empty, menu bar, app, system preferences, إلى ellipsis, الإعدادات، closing menu, system preferences, وبنسحب إلى quick app preference pane input desktop and إلى screen. الأمن والخصوصية security and privacy. Mix select notifications, internet users and groups, use internet notification language and reach security and software network, Bluetooth sound, but printers and keyboard, but trackpad, mouse button, Bluetooth network, soft security and privacy button. وندخل عليها. Empty scroll area. General, selected, firewall, privacy, login, change, require 1 minute. After show a set lock, use your Apple, allow apps downloaded from. طبعا هنا allow apps downloaded from. App Store, dimmed, App radio Store. button, App Store and identified developers, selected, radio button, 2 of 2. زي ما احنا شايفين واحد من اثنين. رجعنا لغيناه. Click the lock to make. حاليا في الأنظمة الحالية ما فيش عنا إلا هذول الخيارين. Click the lock زي ما to click حكينا the lock. بنرجع الخيار هذا من خلال السطر البرمجي. Button, 3 of 3. زي ما حكيت بنكون احنا حلينا مشكلة تثبيت التطبيقات من خارج الاب ستور. وإن شاء الله قريبا جدا بنكون في لقاء آخر في أسطر برمجية أخرى لأمور أخرى تانية. ممكن نعمل إعادة تشغيل في نظام الماك بإذن الله. وإن شاء الله قريبا جدا برضو راح أبدأ بسلسلة باستخدام الفويس أوفر من الصفر، من بدء تشغيل الجهاز، يعني من ساعة بدء السيت اب، إعدادات يعني الجهاز من البداية من الصفر بإذن الله. قريبا راح أحاول قدر الإمكان أن تكون برضو في اللغة العربية بإذن الله. وإلى اللقاء في لقاء قادم.